أعزتي وأصدقائي، أحييكم هذا الصباح وكل صباح. البعض يحاول أن ينسى ولكنه يفشل، فأقول له إن القوة ليس في النسيان، وإنما القوة أن تتذكر ولا تتأثر. نعم، استجمع قوتك واطوي صفحة الأحداث. طبعا البعض يخوض أقسى المعارك وأقوى المعارك مع الذاكرة، لأن الذاكرة لا تريد أن تنسى، لا تريد أن تمحو الأحداث، ولكن استجمع قوتك. لكل شيء ضريبة، هكذا هي الحياة. فإذا أردت أن تنسى اسأل نفسك على طريقة جورج قرداحي، اسأل نفسك جواب نهائي، وأن لا تستعين بأحد، لأنه لن يكون معك أحد في الليل وأنت تعانق السقف، تتصارع الأوجاع وتتسارع الذكريات، وكل ألم فيه درس، وكل إنسان يواسيك، وأحيانا يواسيك شخص هو مكسور في داخله، لأن البعض يفتعل الأعذار ليبتعد، والبعض يختلق الأوهام حتى يبقى. فما تتعلم دون ألم، ولكل شيء ضريبة. فنصيحة، إذا أردت أن تتقدم في حياتك قوي نفسك، وقوي ذاكرتك، وامحو سجلات الماضي، لأنه الله سبحانه وتعالى كل يوم في شأن. فلماذا تتقوقع وتعتقد أن الدنيا قد انتهت وأن غدا لم يأتي؟ لا أبدا. الله يغير ويبدل ويحدث ويفاجئك بنعم، بكرامة منه، بأحداث لم تكن تتوقعها. فلماذا تكون أسير النسيان، أسير الألم؟ إذن الذاكرة تقوى عندما تدرب نفسك على أن تتحدى كل ما وجعك، على أنه تتمسك بأمل جديد. الأمل هو أن الله يسمع ويرى، ويمنحك القدرة والقوة متى ما أردت أنت أن تخرج من مستنقع الذكريات. فإذا أرجع وأقول إن القوة ليس في لوي الذراع، ولكن القوة في مسك النفس، القوة في إيجاد طريقة للخروج من هذا النفق المظلم، ألا وهو نفق الذكريات الأليمة. فتمسك بالأمل، وانظر إلى الصباح وقل يا الله، وثق أن هنالك خير. الله سبحانه وتعالى سيعوضك به خير ما افتقدته، لأنه لا يبعد عنك سوى السيئين والذكريات الأليمة. وأشوفكم بخير.